ايش بيك؟ سنة طاح. سنك طاح. اي كانت من ضامت هذا سنك. اريد اشمره للشمس. شمره للشمس؟ وش يسوي لك الشمس؟ اقول له طين سن الحمار وطين سن الغزال. تقول ياك سن الحمار وطين سن الغزال. كانت حمار. هم هيك يقولون. هم هيك يقولون. زين تبيعينه؟ طيب عرفت تبيعيني اياه؟ شايدة اعطيك يا خير بعد ما يطلع السن. ليش ما يطلع السن؟ لازم اشمره للشمس. لازم تشمرين للشمس. اي. وإذا شمرتي شنو الشمس راح تعطيك سن. اي. يلا شو راح تشمرينه زين؟ هاك يا شمس طين سن الحمار وها. يطير سن الحمار هذا سن الغزال.